طبعا اكلنا قليل، شبعنا. خالي يعطيك المقبلات والشوربه والصمون قبل كل شيء، يقول لك اشبع وبعدين اخذ هذا وياك للبيت. نفسي طيبه، عاشت ايدك خالو. الف عافيه. بس ما تشيل الصندوق، تخلينا نشيل الصندوق. السباعيه خوش تخفيضات، مو؟ اليوم اشتريت كاكاو من الريبة، هذا هنا أرخص. خوش تخفيضات، الطحين وشكر. إذا تخبل لي بلا أنا أحبه، بس شو هذا أبيض. خاف مخبوط. لا، هيك مثل الحليبي. اه حلو. خذ طحين وشكر، خذ طحين وشكر همينه. شكر يارنا. اي، خذ طحين وشكر. أخذ طحين. كيلوين كيلوين. كيلوين، هذا خط طحين. كلش خوش طحين. هذا درجة أولى. شنو؟ طيبة. وبس. أوريجانو. بس جبتي اوريجانو، بس اوريجانو ذني. شوف الماركت كله فارغ، شنو؟ ما نخلي أي شيء. هذا طيب 100 غرام. شنو؟ هذا الحلقوم 400 غرام. هاي شنو؟ هاي الشركة هاي اليونانية؟ اي، حتى هذا عندنا، اخذنا هاي، اشترينا على الماكينة مالتنا مال القهوة. اه، عاشت ايدك. اي، يلا خلينا نشتري حلويات للعيد اثنين يا رب. يلا خذي اي لون يعجبك، شوي الوان بيه، اكو بيه الوان. ثقيل. اكو بيه الوان. حتى نشوف، اخذنا وردي ملون. اي، هذا ذاك بي فستق يمكن. هذا لوز. حلو والله. شو اخذ؟ ارجع الوردي واخذ الملون واللوز. اي. يلا. شوف هذا اللي مسوي يمكن 71 سنت تخفيضات، يعني احنا ما نحتاج البيت هسه، بس نخليه بالبيت. هذا الزبد همينه، نحتاج مال حلويات. هذا الحب عين الشمس، تخفيضات هذا اليوم. هذين الاغراض نهاية الشهر، نهاية الاسبوع. تحياتي. مثلا عندكم طاوة ما بيها قبق، جيبوا هذا القبق باعوه، او جدر بطيك فيه قياسات. طاوة قديمة لا جديدة؟ هذا الواحد عنده طاوة بس فيها قبق. اي. او جدر، ثلاث قياسات فيه، 24، 26، 28. قد حلو. يجي قبل، وهاي الطاوة ام عيون. اي، هاي مال هاي نسوي فيها بيضات. مال الكريم، شوف. اخذنا طاوة واحدة من ذي، هاي غالية الطاوة، ايش دعوة؟ مال بيتزا 50. إيه. هذا بايركس، مو تيجي بايركس؟ شغلات أصلية بايركس، إيه. مو تيجي بايركس؟ هذا مال مشاوي، مو هذا. يختلف هذا، هذا ما يستوي واهس. هذا هم بايركس. هسه راح نشوف. اي والله حلوان. هذا حلو. شوف. اخذنا واحد؟ هسه شوف، اشترينا البايركسات مال طلاطة وهاي الحلويات الكيكة. واو، صار لي قد ادور عليها لان مالتنا احترقت. الف الحمد لله والشكر. عدلوا ويا موسم العيد، موسم العيد. 9 يورو والله. موسم العيد، ايش يقولون؟ مدارس. موسم مدارس. موسم المدارس. 9 يورو. بلاش يا إي بلاش. والله. اقول لك حتى ولا موسم المدارس، يعني سوداء موسمنا. وبيضة دي، بس هاي سادة. بيضة. بيضة، يلا ناخذ. بيضة. البيضة. ناس بيضان. ليش مش سادة؟ احنا ناس نمشي على ابيض. اي والله، ناس بيض، قلبنا ابيض. حجينا، الحمد لله، الله عوضني واشتريت بايركس. هذا هم محتاج كمان حلويات، خلينا نشوف. هذا. ايه، هذا بطابقين مضغوط، ايه. ايه. ما نريده. ما نريد المضغوطين. يلا عيني، يلا، اذا خليك هنا أنا هسه ماكو شيء، هاي الاغراض كلها. تفضل، يلا تفضلي. محتاجتين يعني. ها؟ غير محتاجتين. محتاجتين شلون بالله؟ ما ننقل احنا. شغلات. يلا حبيبتي، يلا يلا. يلا. هلا حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ بما انه اليوم اخر يوم رمضان، والحمد لله والشكر، الله يتقبل طاعاتكم، صيامكم وصلاتكم ودعاكم يا رب حق هذا الشهر الكريم. كل عام وانتم بخير، عيد سعيد عليكم ان شاء الله، عيد فطر سعيد عليكم. شفتونا بالماركت، سوقنا، بس سوقنا في شيء، يعني ما سوينا كل شيء. بس راح اسولفكم هسه كل شيء. هنا شنو هذا؟ فلفل. بابريكا. زين اقول لك انت ليش ما زين شعرك؟ باكر زين. ان شاء الله. من الصبح. من الصبح؟ هذا جيلاتين. اي. هذا نباتي. نباتي جيلاتين اي. هنا انا عجبني هذا الساطور، راح اشتري ساطور. اشتري ساطور. اي والله هذا مفيد بالبيت. اي والله مفيد. كلش مفيد بالبيت. زيت. هذا شو اسمه؟ سيترونه. سبرايت. طماطم، هاي شغلات خاصة مال البيت يعني عفوا. شغلات خاصة مال البيت؟ اي نعم. اريد صار عندي فضول اعرفهم. ولاتش. هنا اجبان نحتاجها مثل مال بيتزا، مال معكرونيا، مال بتيتا. اي شلون هالمعكرونيا استوت؟ اوه تجنن والله. خلوا روحوا نتابعون قناتي قولوا لهم يشوفون الطبخة. يعني العفو فضل وليس امر. نريد like، اشتراك، تفعيل زر الجرس بهذه القناة، وتتابعون ذيك القناة الثانية هم تلقون بها المعكرونيا سوتها سمر فد شي والله العظيم تجنن. من البداية للنهاية صورت لهم اياه بالطريقة بأدق التفاصيل. هذا حليب banana، طوز حليب بال banana يعني الموز. يعني حليب موز، شلون هاي البطالة مال حليب الموز اللي بالعراق؟ هذا بس تضيفوا لهم الحلقوم شوفنا اياه. حلقوم للعيد. اي هذا مال غسالة، منظف مال غسالة. هنا هذا حلقوم. هذا عسل راقي، كلش راقي. يعني هاي الشركة كلش راقية. في شمع. في شمع العفو، في شمع اي من الزين. هذا لبن. اشرح لهم اللبن يعني هاي النوعية اللي بالعراق. هاي النوعية اي مثل اللبن الناشف. بلن اللبن ناشف، هاي بيه بلن. بلن. اللبن الناشف نفسه بالضبط، واقدر اسويه مدخن هذا اني. وان شاء الله راح اسوي لكم مال المدخن نفس هاي، اسوي لكم مدخن. ان شاء الله. نفس هاي النوعية مال اللبن. ان شاء الله. يعني هذا اكل هذا الحيوان خطير ال tiger. اي حبايب قناتي على اليوتيوب يوميات سمر في المانيا. هاي مال القهوة. اي مال هاي الماكينة. مال هاي الماكينة. جبنا هذن الكبسولات، يسموها كبسولات. اي كبسولات. اي كبسولات الماكينة. ما هذا الريت بول. هذا ال zero، هذا عادي. انا حب شوف اكو شغلات هناك هسه موجودة. مثلا هي سعرها تقريبا قد سعرها والله؟ كان سعرها ب 99 سنت، سويها 30%. صارت 69 سنت. شكو بيها ونفسها كل شوي، بس شنو هو يبقى حاجة حاجتين فيسوون بيها تخفيضات. يسوون عليها عرض. اي. هاي البهارات شنو انت شايفهم؟ البهارات هاي افوكادو، بيها ملح خشن وبيها فلفل اسود وبيها يعني توابل اخرى مثل الكوكتيل، بس هي مركزة بالافوكادو، مميزة بالبيتزا، بالباستا يعني المعكرونة، الستيك مال اللحم، حتى بالتكة تقدرون تخلوها. خليت بعدها كلش طيبة. تخبل wow، نفسي حسروا من عندها. هاي النوتيلا طبعا هذا بتخفيضات بالليدل. اي حتى الاسبوع الجاي يكون بيه تخفيضات. تخفيضات. هنا جرجير. اي جرجير طيب بالاكل. اي والله طيب. خلوا فوق علبة رمان. كيلوين؟ قديش كيلوين؟ بيورو 29. اي كيلوين بيورو ونص. بيورو 29 تقريبا. هاي النوعية تركي. الشكل 49. هاي كيلوين كيلوين شكل هذا. مفيد بالبيت. بيت حبايب كيلو الشكر بالعراق. هذا البيت مالتي. اي جبنا زبد، هاي النوعية كلش راقية. رامة اي كلش راقية هذا. للحلويات، المعجنات، هذا الشبس كلش طيب. اي هذا extra large. كلش طيب. بالعافية. عندهم مال البيتزا مقص. اي احد المتابعات اخذتنا المتابعة قالت لي، قالت له ابو نور وام نور لا تقصون مقصتين البركة مال الاكل. اي صح. جبنا مال البيتزا هاي. اي عافية. وانا ترى انا هو اقول لك يا عافيه. هذا هم زبد. اي. مال حلويات. هذا شنو؟ هذا تين. تين وشنو؟ ولوز. تين ولوز اي. شوفوا حبايب. هاي الشركة بالليدل كلش خوش شركة. اي. يعني تين مهروس، ما اعرف شنو هارسينه مو؟ اي مهروس. اي تين مهروس مجفف، تين مجفف مهروس مع اللوز. نفس العيد ملون، هذا ابيض مشترياتنا مال العيد. اي مشتريات عيد وعيد تجهيزات للبيت وللعيد. هذا اكل مال tiger. اي خطير الحيوان. نشوفكم لحظة نطلع الاغراض كلها ونشوفكم واحدة واحدة. عندنا هاي الفوانيس والهذا مال رمضان، وهاي القطعة مال شهر رمضان المبارك. نعاد علينا وعليكم بالخير والبركة إن شاء الله. لازم نشيلهم كلهم إن شاء الله. هذا هم نباتي جلاتين. اي للأطفال. هذا البهارات هم دائما شلون تعرفون مثلا ما بي منتجات حيوانية لما نكون نباتي مرسوم عليها هاي الوردة الخضراء، يعني معناتها نباتي. وهذا ما بي أي منتجات طماطم مجففة. يعني اي طماطم مجففة، هي نوع من انواع التوابل كلش طيبة. عندك هاي هم بينه مال الصوصة مال طماطة. اي مال البيتزا مال معكرونيا هم بيها تخفيضات. هي ايش قد كان سعرها والله؟ كان سعرها بيورو و3 سنت. اي مو هاي ايطالية نوعيتها زينة. كان سعرها 2 يورو و3 سنت. اي مسويها ب 71 سنت. وتاريخ النفاذ مالتها شهر السابع 2026. فانا قلت خليني اجيب اثنيناتهن، خليني البيت تحتاجهن. اكيد. يعني ما يسوى 71 سنت. بعد ما شيء نرجع هنا نهبتني البايركسات. هذا البايركس الحلويات للكيك التراميسيو اسوي بيه. وهاي اللي بيد ابو نور، هاي مثلا اشتر jelly فواكه هيك شغلات. شوفوا وهاي مال الصمون. اي custard jelly فواكه زلات كل شيء يعني حلوه شفافه. هاي مال الصمون كانت تدور عليها. هاي اي سموها لي هم لقينا تخفيضات هاي 50 100 كان سعرها 16 مسوي لها 8 يورو. التوت هنا بالمانيا اذا ما تحمونه بهاي الكابسه مال التوت ما يصير طيب بصراحه. حبايب قلبي لهنا راح نشوف اذا الفيديو يكمل ما يكمل نكمل وياكم في فيديو ثاني ونرجع وياكم او مع السلامه. هلا خالد، هذا شنو؟ هاي القص العراقي مال اليوم هذا. شوف هذا الشرحات قص العراقي وين موجود هذا؟ هذا بداية الفطور. حبيبي يا غالي. بداية الفطور الحمد لله نص شتيش راح. خال هذا الصمون انت تسويه؟ نعم. ايه. حار بحار يعني. ما شاء الله شلون صمون؟ والله مقسم عاش ايدك. قص معناته صمون حجري. عاش ايدك. لا. شوي لي نزل لي. شوف هاي الشرحات اللي والله والنعم. هاي الشرحات اللي شوف. عاش ايدك والله. هاي عاش ايدك. ابو نور خالد العزيز. شوف قول الألمان شغلك كلش. نعم. هي لازم هيك. اي صح. موس. والله عاش ايدك حبيبي. شنو خال هذا قص على تمن؟ ايه هذا قص على تمن. والله عاشوا. وين موجود هذا؟ والله بس خالو. مطعم خالص اربيل بوخم. تعالوا وتدللوا. شو تسوين؟ شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا انا قاعده هالقد خجلانه لانه عالم وهذا بالمطعم. اليوم الفطور مالتنا برا البيت. انا راح افطر قاس لا تكه وبرياني وسلطه ومستقليه. وغاز وبطاطا. قبل ما نكمل الفيديو وياكم خلونا like و comment حلو. وصمون الحار العراقي والصاص العراقي، صمون الحار العراقي. شو شلونه؟ والله حار بحار الا بشده. وهنا الخال لعب طاوله. وعافيك. الله يعافيك خالد، جنن خالد. تحيات خاله. يلا الا غاية بشده. جماعة ألمانيا، مطعم أربيل. بوخم. بوخم. العنوان بصندوق الوصف ومثبت بأول تعليق. كمل ونرجع وياكم، كمل اكل يعني.